ألف سلامة عليك يا براء. إيه اللي بيوجعك يا حبيبي؟ ركبته الشمال يا دكتور. ده حتى بقاله يجي 3 أسابيع عمال يشتكي منها وبدأ يعرج. في الأول كانت بتوجعه وهو بيلعب مع أصحابه، بس بعد كده الوجع حتى بقى مع المشي جوه الشقة، والعرجة دي عمالة تزيد وكف رجله الشمال بيحود لبره. قبل ما الوجع يبدأ يا براء، أنت كنت وقعت أو اتخبطت؟ آخر مرة لعبت فيها كورة واحد زميلي زقني ووقعت وقعة خفيفة على الأرض قبل ما أجيب الجون على طول. براء أنت عندك كام سنة؟ أنا عندي 13 سنة يا دكتور. على فكرة يا دكتور، احنا عملنا أشعة على ركبته، بس دكتور الأشعة قال إن مفيهاش حاجة. أنا عايز براء يعمل أشعة على الحوض وهشوفها دلوقتي. الحوض؟ ليه يا دكتور؟ انت كده قلقتني. هو مش الوجع في الركبة؟ هنعمل على الحوض ليه؟ طمني يا دكتور، أحسن دكتور الأشعة وجع بطني بكلامه. براء للأسف عنده مشكلة اسمها تزحلق راس عظمة الفخذ. دي حصلت له بسبب الوقعة اللي وقعها من 3 أسابيع لما كان بيلعب مع أصحابه، والمفروض نعمل له عملية دلوقتي. هي عملية بسيطة علشان خاطر نثبت الزحلقة ديت ونمنع تطورها ونتجنب مضاعفات بعد كده. ولحد ما نعمل العملية دي مش عايزه يحمل على رجليه خالص. الألم من الركبة والمشكلة عند الحوض كابوس المراهقين خصوصا الذكور، وفي فترة زمنية من أسرع مراحل النمو عند بني آدم. تزحلق رأس عظمة الفخذ هي كابوس حقيقي بسبب سهولة الخطأ في تشخيصه في كتير من الأحيان، والأسباب متعددة، منها عدم توضيح الشكوى أو عدم أخذ تاريخ مرضي للعيان بشكل كامل، أو حتى لقلة المعدل النسبي لحدوث المشكلة دي على العموم حول العالم. وفكرة الكابوس هنا هو المضاعفات الخطيرة اللي ممكن تنتج عن المشكلة، وأحيانا مع أعلى درجات العلاج اللي هو العلاج الجراحي، زي موت راس عظمة الفخذ والخشونة واحتياج العيان لاستبدال مفصل الفخذ في سن صغيرة جدا زي ما هنعرف في آخر الحلقة. وقبل ما نبدأ الشرح والتوضيح لمشكلة النهاردة، حابب أتكلم عن نقطتين. النقطة الأولانية هي طول الحلقات، وده لأني بحاول أجمع كل ما يخص الموضوع من كل جوانبه لمن يريد أن يفهم. وشرح أي موضوع بيعتمد في الأساس على فهم الوضع الطبيعي للنسيج اللي هنشرح مشكلته، مع تبيان طريقة عمله، حاجة اسمها البايوميكانيك، اللي من ناحية بيسهل فهم المشكلة ويوضح فكرة العلاج في النهاية، ويخلي الفايدة تكون أشمل للجميع، سواء العامة من الناس أو زملائي من طلبة العلم خاصة الدراسات العليا. وده اللي بيخليني أقسم الحلقات دايما لفصول، فلو في جزئية ما تهمش حضرتك أو حضرتك وشايف إنها مضيعة وقت بالنسبة لك، ممكن تقدمها بنقرتين على الشاشة على منصة اليوتيوب. أو لو عايز نقطة معينة مثلا زي بروتوكول العلاج بس، انزل تحت الوصف هتلاقي الحلقة فعلا متقسمة لعدة فيديوهات تحت كل واحد عنوانه، فتقدر تشغله على طول. النقطة التانية اللي عايز اتكلم عليها واللي بكررها في كل حلقة، وهي ان الحلقات دي هي بالنسبة للجمهور العادي هي في الاساس التوعية فقط، وتوضيح مبسط يخليك تفهم المشكلة الطبية والسبب في بعض التعليمات اللي ممكن يطلبها منك الطبيب المعالج، خاصة لو ما كانش وقت الكشف الطبي في العيادة كفاية عشان يشرح لك كل الأمور ويوضحها لك. ولا تغني أبدا عن زيارة الطبيب، ولا تتعارض مع رأيه الشخصي في تقييم الحالة المرضية للعيان، وده لأن رؤيته هو بتكون أشمل وأصدق بالنسبة لكل عيان على حدة. حياكم الله وبياكم. أنا دكتور محمد عبد الله زرد، أخصائي جراحة العظام والمفاصل والعمود الفقري. دي قناتي على اليوتيوب دكتور زرد أورثو، فركزوا معايا. علشان نفهم ازاي بتحصل مشكلة تزحزح رأس عظمة الفخذ او تزحلق او انزلاق ايا كان المسمى، لازم الاول نعرف حاجتين: الشكل الطبيعي للعظمة دي واجزائها، وازاي بتكبر وتزيد في الطول والحجم. المفروض نعرف كده علشان نقدر نفهم ازاي جزء من العظمة اللي هو راسها ممكن يتزحلق او ينزلق من مكانه. بيتكون مفصل الفخذ من التقاء عظمتي الفخذ والحوض على كل جنب من الجسم. بيكون فيها راس عظمة الفخذ اللي شبه الكورة كده بايتة في التجويف الحقي لعظم الحوض. فاللي احنا هنشرحه دلوقتي هو عظمة الفخذ نفسها، العظمة اللي بتعتبر أطول وأتقل وأقوى عظمة في كل الجسم، واللي بيتم دعم كل وزن الجسم من خلالها في كتير من الأنشطة والحركات زي الجري والقفز والمشي والوقوف. عظمة
اتخلقت بإبداع إلهي تتجلى فيه عظمة ربنا سبحانه وتعالى. وعظمة الفخذ عبارة عن 3 أجزاء رئيسية، هي الطرف العلوي، محور أو اسطوانة أو جسم العظمة، والطرف السفلي. وهنتكلم هنا عن الطرف العلوي بيت القصيد في مشكلة النهاردة، واللي هو كمان بيتكون من 3 أجزاء، رأس وعنق أو رقبة ومدورين بيمثلوا القاعدة اللي شايلة كل الأجزاء دي. رأس العظمة وهي أعلى جزء من عظمة الفخذ، واللي بتطلع من الجانب الأنسي أو الداخلي للعظمة، وبتكون متجهة للأمام وللأعلى. شكلها بيمثل حوالي 2 كرة تقريبا، وهي اللي بتكون مفصل الفخذ مع التجويف الحقي للحوض. وفي وسطها في حفرة صغيرة أو انخفاض صغير اللي من خلاله بيخرج الرباط اللي بيمسكها في عظم الحوض نفسه. أما عنق العظمة أو الرقبة اللي من اسمها هي اللي بتربط راس العظمة بعمود أو بمحور العظمة. طول الرقبة حوالي 5 سنتي، وبتعمل مع محور العظمة زاوية حوالي 125 درجة متجهة للأمام وللأعلى. الزاوية اللي عاملاها مع جسم العظمة دي لها فايدتين. الفايدة الأولانية هي اللي بتمكن الطرف السفلي من التحرك بعيدا عن الحوض، والفايدة التانية هي اللي بتتحكم في شكل واتجاه الطرف السفلي، وأي تغير في الزاوية دي بيغير انحراف القدمين للداخل أو للخارج، زي ما شفنا في حلقة انحراف القدمين للداخل عند الأطفال اللي موجودة على القناة. وكل من راس العظمة والرقبة بتاعتها موجودين جوه كبسولة المفصل القوية اللي بتحافظ على قوته وثباته. كل اللي شرحناه ده هو شكل عظمة الفخذ في الإنسان البالغ، اللي العظمة عنده اتشكلت فعليا بطول وحجم زوايا معينين مش هيتغيروا تاني. إنما في سن المراهقة اللي بيحصل فيه مشكلة النهاردة بيكون شكل العظمة مختلف بطريقة وتركيب بيسمح بنموها وتطورها من كل النواحي وبسرعة معينة تتناسب مع احتياجات الجسم في فترة هي واحدة من فترتين في حياة البني آدم، عنوانهم هو النمو السريع للانتقال هنا من مرحلة الطفولة الأولى لمرحلة المراهقة. وبيتركز النمو ده في نهايات أو أطراف كل عظمة طويلة عموما اللي هي من ضمنها عظمة الفخذ، عن طريق حاجة اسمها شريحة النمو أو صفيحة النمو أو ما يعرف بالفايزيال بليت. وشريحة النمو دي عبارة عن 4 طبقات من الغضاريف بيتم فيها تكوين أنسجة عظمية جديدة عن طريق ترسيب الكالسيوم والمعادن في الطبقات الطرفية من الغضاريف دي، فتتحول لخلايا عظمية تضاف للنسيج العظمي اللي اتكون قبل كده، فالعظمة تطول وتعرض. وبيستمر وجود صفيحة النمو ديت لحد ما توصل العظمة للحجم والشكل النهائيين اللي ربنا سبحانه وتعالى كاتبه لكل بني آدم فتختفي. وبالمناسبة عظمة الفخذ دي ليها شريحتين نمو، أنا بتكلم على فترة المراهقة. الشريحة الأولانية تحت بين محور العظمة أو جسم العظمة والطرف السفلي منها، وهي الأسرع والأنشط. وشريحة النمو التانية واللي تهمنا النهاردة فوق بين راس عظمة الفخذ وعنق العظمة، وهي الأبطأ وعندها بتحصل المشكلة بتاعة النهاردة. وزي ما حضراتكم شايفين هي موجودة بزاوية مايلة بيتنقل من خلالها كل القوى اللي بتعدي على مفصل الفخذ من فوق ومن تحت. وبسبب الزاوية المايلة دي وعلشان تحافظ على نفسها في مكانها وما تتزحلقش، ربنا سبحانه وتعالى عمل لها 3 دعامات. الدعامة الأولى هي الشكل المقعر أو القرش للسطح السفلي لراس عظمة الفخذ، واللي بدوره أنا بتكلم على شكل القرش يعني بيزود من مدى تحمل المنطقة دي للضغوط والأحمال المختلفة، سواء اللي نازلة عليه بفعل وزن الجسم أو اللي بتقابله كرد فعل من ارتداد الأرض. ودي نفس فكرة الكوبري اللي بيعملوه المهندسين، واللي بتخلي جسم الكوبري، أنا بتكلم على فكرة القرش يعني، بتخلي جسم الكوبري يقدر يتحمل أوزان كبيرة جدا لمدى معين من غير ما يتأثر. الدعامة التانية لشريحة النمو هي وجود غضروف ليفي محيطي، حاجة اسمها بريكوندرال فايبروكارتلج كومبلكس. واخر دعامه لشريحه النمو هو ان ربنا سبحانه وتعالى خلق ميلانها في الاوضاع الطبيعيه بدرجه ميلان اقرب للوضع الافقي منها للوضع الراسي. علشان كده وزي ما هنشوف بعد كده اي حاجه هتزود ميلان الشريحه دي في الوضع الراسي وناحيه انها تكون عموديه، ده هيقلل من ثباتها في مكانها ويسهل زحزحتها. لازم نتكلم الأول عن تعريف المشكلة. زحزحة رأس عظمة الفخذ هي حركة بين رأس العظمة ورقبتها عند مكان اللقاء بتاعهم عند مركز النمو، واللي بيغير من الشكل النهائي لزاوية واتجاه رأس عظمة الفخذ، فتكون النتيجة ألم ومحدودية في الحركة
توصل لمضاعفات خطيرة لو ما اتلحقتش في الوقت المناسب. فمن اسم المشكلة بيحصل زحلقة لرأس عظمة الفخذ على الرقبة، بس الحقيقة إن التسمية دي غلط، وده لأن رأس عظمة الفخذ بتكون على وضعها بايتة في مكانها في التجويف الحقي للحوض، واللي بيتحرك واقعيا هنا هو رقبة العظمة من تحتها. وقبل ما نتكلم عن الأسباب هنتكلم الأول على عوامل الخطورة اللي بتزود من احتمالية حدوثها، واللي بيتلخصوا في 3 عوامل: الفئة العمرية والسمنة والأمراض المزمنة. بالنسبة للفئة العمرية، القصد هنا اللي هي فترة المراهقة، يعني الفترة دي بيحصل فيها طفرة النمو السريع واللي بيطول فيها العيل بسرعة. فلما تكون سرعة نمو العظام دي بشكل أكبر من سرعة تحولها للشكل الصلب اللي هو تصلب العظام، يعني بالبلدي كده مش لاحقة تشد أو تستوي، فتتحول المنطقة دي لنقطة ضعف. مع الضغط هيسهل زحلقة رقبة العظمة تحت راسها، واللي غير انه هيتسبب في قصر في العظمة بشكل ما، برضه هيغير من زاويتها وهيبان ده في شكل انحراف للطرف السفلي ناحية بره. تاني عامل من عوامل الخطورة هو السمنة، واللي بتزود الضغط اللي نازل على مفصل الفخذ. وتالت عامل من عوامل الخطورة هي الأمراض المزمنة، ومن أشهرها السكر طبعا لأن ده بيضعف المناعة. طيب بالنسبة للأسباب، احنا قلنا في فصل التشريح ان في الوضع الطبيعي شريحة النمو بتكون مدعومة ب3 عوامل: الشكل المقعر او القرش للسطح السفلي لراس عظمة الفخذ، مع وجود غضروف ليفي محيط بيها وبيثبتها في مكانها، واخيرا موقعها بزاوية ميل شبه افقية. وبالتالي اي سبب هيعمل خلل في حاجة او اكتر من العوامل دي هيقلل دعم شريحة النمو فتحصل المشكلة. السبب الاول العامل الديناميكي او الميكانيكي، وهو حدوث تغير في الشكل الطبيعي لرأس عظمة الفخذ وعلاقتها بعنق العظمة بسبب ما يعرف بقوة الضغط أو قوة القص أو الشير فورسز. والقوة دي هي عبارة عن قوة كتعريف بشكل عام، يعني هي القوة المؤثرة على أجزاء من الجسم بتدفع كل جزء من الجسم في اتجاهين عكس بعض. وده اللي بيحصل عند مفصل الفخذ، إن فعلا في قوتين بيأثروا عليه، واحدة في اتجاه والتانية في اتجاه عكس التاني. القوتين دول هو قوة وزن الجسم من فوق ورد الفعل اللي طالع من الأرض بفعل اصطدام القدم بيها. فالقوتين دول هيتقابلوا عند شريحة النمو لو كانوا أكبر من قوة تحملها بفعل الوزن الزائد أو السقوط، أو لو حصل مشكلة ميكانيكية زي تغير الشكل المقعر لأسفل رأس العظمة، أو زيادة ميلان الشريحة ناحية الشكل العمودي زي العيال اللي عندهم انحراف خارجي للقدمين اللي هي بتعمل مشيه زي مشيه تشارلي شابلن الشهيره كده، هتتزحلق رقبه العظمه وتحصل المشكله. السبب الثاني مشاكل النمو، ودي زي ما قلنا في كلامنا عن عوامل الخطوره لما يكون في طفره النمو السريع، بمعنى ان العيل بيطول بسرعه فمش بيكون في وقت كافي ان العظم يتشكل بالوضع اللي يحافظ على دعم شريحه النمو، فيقل التقعر اللي تحت راس عظمه الفخذ من ناحيه مع ضعف الغضروف الليفي الداعم ليها، فيسهل تزحلق رأس عظمة الفخذ. السبب الثالث مشاكل الأيض، ودي مشكلة بتحصل في العادة بسبب نقص فيتامين د ونشاطه، خاصة في حالات الكساح أو لين العظام، أو حتى في الناس اللي عندهم مشاكل في الكلى، واللي بدوره بيأثر على دور الكالسيوم في صحة ونمو العظام بشكل سليم، خاصة في جزئية تحول الغضروف لنسيج عظم. السبب الرابع مشاكل العلاج أو الأدوية، وده بسبب ان بعض طرق العلاج ممكن تأثر على طبيعة النسيج المكون لأجزاء عظمة الفخذ، ده غير تأثيرها الحيوي. وأشهر الأمثلة عشان مشكلة الأدوية ده اللي بيحصل في حالات العلاج الإشعاعي أو الكيماوي للمراهقين اللي بيعانوا من سرطان الدم أو الليوكيميا، واللي بقينا نشوفها كتير في السنوات الأخيرة. وكمان العيانين اللي بيحتاجوا لهرمون النمو كطريقة لعلاج بعض المشاكل الوراثية وغيرها، فضلا عن الإسراف في استخدام الكورتيزونات في العلاج في السن ده. السبب الخامس الهرمونات. الفكرة إن سن البلوغ هو أصلا وقت طبيعي لحدوث تغير في بعض الهرمونات، خاصة الجنسية والمسؤولة عن النمو. وشريحة النمو بيتحكم في نشاطها 3 هرمونات: هرمون النمو، الهرمونات الجنسية، وهرمون الثيروكسين بتاع الغدة الدرقية. زيادة هرمون النمو بيخلي سرعة تكوين الغضروف في شريحة النمو أكبر من سرعة تحوله للنسيج العظمي، وبالتالي هتكون الشريحة أضعف. ونقص الهرمونات الجنسية بتزود الوزن وتأخر البلوغ، فتكون النتيجة جسم بيتقل وبيزود قوة الضغط أو القص، واللي بيحمل على شريحة نمو ضعيفة فيسهل زحلقة راس عظمة مع رقبتها. وللعلم
السبب الهرموني ده بيكون المسبب الرئيسي في أكتر من 70% من الحالات اللي بتحصل عندهم المشكلة في الجنبين مع بعض. السبب السادس الإصابات، والسبب ده بيرجع لحالة غشاء العظم أو ما يعرف بالسمحاق، واللي بيعتبر العامل الرئيسي في الحفاظ على راس عظمة الفخذ في مكانها. فاللي بيحصل إن في سن البلوغ بيكون السمحاق ده أصلا رفيع ومشدود، فممكن ما يقدرش يقاوم الصدمات، وبالتالي ما يقدرش يحافظ على راس عظمة الفخذ في مكانها، واللي لما تتزحلق بقى على الرقبة هتسحب معاها السمحاق ده بالأوعية الدموية المغذية للعظم، وده ممكن جدا يقطع الجزء العلوي منه فيرسب او يكون عظم جديد على السطحين الخلفي والسفلي من راس العظمه. غير ان الجزء اللي تحت راس عظمه الفخذ واللي بنسميه الميتافيسيس، واللي بتريح عليه راس العظمه كقاعده او اساس في سن البلوغ، بيكون نمو الجزء ده بطيء نسبيا، وده بيضعف القاعده او الاساس ده. الاعراض مميزه ومبنيه على نوع انزلاق عظمه الفخذ، بمعنى هل الانزلاق مستقر ام غير مستقر. لو الانزلاق مستقر العيان بيحمل على رجليه بس مع عرج اثناء المشي ومحدوديه واضحه في حركه مفصل الفخذ على العموم، وممكن تستمر الاسابيع. وبيبتدي في العاده بتيبس في مفصل الورك مع الم في منطقه الوسط او الفخذ او حتى الركبه. وحكايه الم الركبه دي لوحدها مشكله، لان في معظم الحالات بتكون بدايه الالم اصلا من عند الركبه، وده اللي بيأخر التشخيص في اوقات كتير، واللي سببها بيكون الدوران الخارجي للطرف السفلي اللي بيسبب تغير في اوضاع الارتكاز على المفصل، يعني بيعمل نوع من عدم التوازن في الضغط على اجزائه. غير ان شكل دوران او انحراف القدم للخارج من العلامات المميزه جدا للنوع ده من المشاكل. اما بقى لو الانزلاق من النوع الثاني، يعني من النوع الغير مستقر، فهنا العيان ما بيقدرش اصلا يحمل على رجله، وألمه بيكون شديد جدا قريب قوي من ألم الكسر، ومبيقدرش العيان يحرك رجله المصابة في أي اتجاه. وبالمناسبة العيان ده الغير مستقر ده ممنوع نهائيا من التحميل على رجله لحد ما يعمل العملية بتاعته. نتكلم بقى عن طرق التشخيص. كالعادة البداية دايما عند الطبيب، واللي بيبدأ تقييمه مع معرفة التاريخ المرضي، خاصة لو في حد من العيلة عنده نفس المشكلة. السؤال عن بداية الألم، هل حصلت إصابة من عدمه، هل في اي امراض مزمنه زي السكر او امراض الكلى، او حتى تاريخ مرضي عند العيان دوت بعلاج هرموني او كيماوي او غيره. بعد كده بيسأل عن سن العيان علشان يعرف هو حوالين وقت البلوغ ولا بعيد عنه، وده علشان المشكله دي في الصبيان بتبدأ حوالين السن ده او بعده، اما البنات فبتحصل لهم قبل سن البلوغ. وبملاحظه الدكتور بتكون الصوره الكلاسيكيه لمعظم العيانين في الشكل الاتي: مراهق طويل واحيانا سمين كمان، في الغالب اسمر اللون، مشيته فيها عرجه بمشيه تبادليه وواضحه اكتر على الناحيه الشمال في معظم الحالات، وفي انحراف لرجله ناحيه بره ناحيه الخارج. بعد كده بيجي دور الفحص السريري. الفحص السريري ده بيعمله الدكتور بعمل بعض الاختبارات بيشوف فيها المدى الحركي لمفصل الفخذ، واشهر اختبار في المشكله دي هو ثني مفصل الفخذ. الطبيعي بتكون الركبه باصه ناحيه الكتف، اما لو الطفل عنده المشكله عنده تزحلق في راس عظمه الفخذ بتكون باصه على منطقه الابط، واللي بيحصل بسبب الدوران الخارجي للطرف السفلي. واخر حاجه للتشخيص هي الفحوصات المساعده، وطبعا بنتكلم على الاشعه والتحاليل. واول حاجه بيلجأ بيها الدكتور هي الاشعه العاديه على مفصل الفخذ، واللي في الغالب بتكون كافيه جدا للتشخيص على العموم، وبنعملها على الجنبين وباوضاع معينه. تاني فحص حاجه اسمها فحص العظام او البون سكان، وده ميزته في الكشف المبكر بالذات في الاطفال المعرضين لخطر المضاعفات اللي هنتكلم عليها في اخر الحلقه ان شاء الله. ثالث فحص الاشعه المقطعيه، ودي لها دور مهم جدا في الكشف عن درجه الانزلاق. رابع فحص الموجات فوق الصوتيه او السونار، واللي بتساعد على التمييز بين الانزلاق المستقر وغير المستقر. وخامس واخر واحد هو اشعه الرنين المغناطيسي، ده بيجيب من الاخر. اكبر ميزه له الكشف المبكر عن المشكله ودرجاتها ومضاعفاتها بالمقارنه باي فحص من اللي اتكلمنا عليهم من شويه. اهداف بروتوكول علاج مشكله النهارده 4 اهداف. الهدف الاول منع تطور او تفاقم الانزلاق، يعني نوقف الزحلقه دي في مكانها. الهدف الثاني اصلاح المشكله اللي حصلت دي. الهدف الثالث نسرع الالتئام. والهدف الرابع نقلل المضاعفات على العموم. وده
بيتم تحقيقه عن طريق الجراحة، واللي بتكون في العادة في خلال 24 ل 48 ساعة من تشخيص المشكلة. والخيارات الجراحية عندنا بتكون 3 عمليات، بيعتمد القرار النهائي باستخدام أي منهم على حسب نوع ودرجة الانزلاق. فلو الانزلاق مستمر ودرجته بسيطة بنثبته على وضعه، واللي بيكون بمسمار معين أو أكتر. بنحط المسمار ده بطريقة معينة من خلال جرح صغير جدا وتحت توجيه جهاز الأشعة في أوضة العمليات. وعلى فكرة العملية دي شبه عملية تثبيت كسر عنق عظمة الفخذ، مع فرق واحد ان احنا هنا بنخش بالمسمار من الناحية القدامانية من رقبة العظمة بدل ما نخش من الجنب الخارجي للعظمة. وده لان الوضع دلوقتي بقى مختلف، عظمة الفخذ اصلا مش في مكانها الطبيعي اللي هو التشريحي، فالدخول بالطريقة دي اللي هو من قدام هيخلينا نخش في وضع عمودي عليها، وكمان المسمار هيعدي في نص شريحة النمو فيقلل الضرر بتاع الاختراق بتاعها. اما بقى لو الانزلاق غير مستقر وبدرجه من متوسط لشديد، اول حاجه هيعملها الدكتور هنا هو محاوله ترجيع راس العظمه في مكانها بشكل تدريجي وبطريقه معينه، وبعد كده يدور على العمليه. فهو بيلجأ لعمليه من 3. العمليه الاولانيه انه يثبته على وضعه زي ما عملنا في الانزلاق المستقر. العمليه الثانيه حاجه اسمها سمكره او دمج راس عظمه الفخذ مع رقبه العظمه. وفي العمليه دي احنا بنشيل جزء من السطح الامامي لرقبه العظمه ونعمل نفق بيعدي من خلال شريحة النمو، وبعد كده بناخد رقعة عظمية من الحوض بنعملها على شكل شرايح ونزقها جوه النفق بحيث تعدي من خلال شريحة النمو لحد راس العظم. العملية الثالثة تعديل وضع رقبة العظمة، ودي بتتم بعمل شق عظمي بشكل معين في الجزء العلوي من العظمة تحت مستوى الرقبة، فتتغير الزوايا بتاعة رقبة العظمة دي وترجع لشكل شبه طبيعي في علاقتها براس عظمة الفخذ من غير التأثير على الأوعية الدموية المغذية لراس عظمة الفخذ. وعلى الرغم من إن الإجراء ده سليم من الناحية التشريحية، إلا إنه بيعتبر أكتر تداخلا وممكن برضه يسبب مضاعفات خطيرة. وفي حاجة مهمة عايز أنوه عنها، وهي إن العيان اللي سبب المشكلة عنده هي الغدد أو الهرمونات، وحتى لو عنده ناحية واحدة بس هي اللي فيها المشكلة، في العملية إحنا بنثبت الناحية السليمة كمان على سبيل الاحتياط، وده لأنه بنسبة كبيرة هيحصل فيها نفس المشكلة. طيب إحنا عملنا العملية خلاص، إيه هي بقى تعليمات ما بعد الجراحة على العموم؟ دي تعليمات مهمة علشان بإذن الله نضمن أفضل النتائج. أول حاجة لازم الطفل يستخدم العكازات أثناء المشي، دي بتاخد فترة من 4 أسابيع أو أكتر على حسب درجة التحسن في المتابعة. تاني حاجة الالتزام بعمل الأشعات اللي بيطلبها الطبيب المعالج كل 3 أو 4 شهور علشان يقيم اندماج شريحة النمو. تالت حاجة ممكن إن الطفل يرجع يمارس أنشطته اليومية العادية في مدة 1.5 شهر كده، مع تجنب بعض أنواع الأنشطة الرياضية لحد ما يحصل دمج لشريحة النمو. رابع حاجة الالتزام بالمتابعة المنتظمة مع الطبيب المعالج لمدة 2 عام بعد الجراحة علشان نقيم تحسنه، و5 أعوام أو 5 سنوات علشان نتابع وضع راس عظمة الفخذ وهل حصل ليها مضاعفات ولا لا. مضاعفات المشكلة دي على العموم قليلة، ولو حصلت بتكون نتيجتها تشوهات المشي والألم المزمن. طيب ايه اشهر المضاعفات دي؟ اول حاجة تآكل راس عظمة الفخذ، بتموت يعني، وده بيحصل بسبب قطع التغذية الدموية عنها، واللي بنعرف انها حصلت مع المتابعة المستمرة والمنتظمة بعد العملية. فطبعا عشان لو حصل وبدأ العظم يتاكل والمشكلة فعلا وقعنا فيها، لازم نشيل اي وسيلة تثبيت خصوصا المسامير علشان نتجنب انها تخرم او تعور التجويف الحقي لمفصل الحوض نفسه. وطبعا ساعتها هنكون مضطرين لعمل عملية الشق العظمي اللي اتكلمنا عليها، بس بشرط ان مفصل الناحية التانية يكون سليم، وده لان التحميل هيكون اكتر عليه. تاني برضو حاجة من المضاعفات المشهورة حاجة اسمها تآكل الغضاريف، ده لو اتساب ممكن يعمل خشونة، انما لو اكتشفناه بدري بيكون علاجه في الاول ان احنا بنريح العيل، نشد رجله على تقالة ونخلي اهله يعملوا له حاجة اسمها تمارين سلبية بيحركوا فيها المفصل. لو فشلت الطريقة ديت ممكن نحقن كورتيزون عشان نقلل الالتهابات والضرر، وبرضه لو فشل الحقن دوت هنلجأ للأسف ان احنا نعمل عملية الشق العظمي او حتى تغيير المفصل بس بعد سن معين. واخيرا عندنا مضاعفات العمليات الجراحية نفسها زي النزيف والعدوى، وبرضه في جزء من المضاعفات الاولانية ديت بيخش معاها. لهنا بنكون وصلنا لنهاية الحلقة، بعتذر عن الإطالة وأتمنى يكون ربنا وفقني في تبسيط الموضوع،
لو في اي استفسار عن حاجه ما ناقشتهاش في الحلقه اكتبوها في التعليقات وهرد عليها في اسرع وقت باذن الله. بفكركم الحلقه دي لا تغني عن زياره الطبيب والمتابعه المنتظمه معاه. حفظ الله ابناءنا جميعا. شكرا.